أن صاحب الأمانة سيأخذ أمانته. واعلم إنما هي شدة فستزول. لا قد اقترب الوقت فآن الأوان، فإني مسافر لا محالة، أسرعي ونادي الأولاد يوصيه. يا أبنائي الحقوا أباكم فإنه ينازع القول. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا شك أنه سيخبرني عن نسبتي من الميراث. يا ترى ما هي حسبتي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. اتق الله يا رجل، فيما نحن وفيما أنت. فدخل الأولاد حزانة راضين تراعيا وجههم ملامة الانزعاج والقلق إلا واحدة. استمعوا إلى وصية جيدة: عبد الله يرث وعبد الله لا يرث وعبد الله يرث. فالتفت الأب أنفاسه الأخير وهو يردد هذه الوصية. وانتفس الأمر أنفاسه الأخيرة، وبعد مراسم الدفن والترتيب اجتمع الأولاد مرة ثانية. كيف قال أبي عبد الله يرث وعبد الله لا يرث وعبد الله يرث؟ لما كان أبي ينظر إليك كان يقول عبد الله لا يرث، يعني أنا أرث. دعونا من مسألة الميراث الآن ولنتفكر كيف سنعول أمنا العجوز ونكون خير خلق لخير سلف. لا بد أن نذهب إلى القاضي لحل هذا البلد. وبينما هم كذلك إذ برجل يمر مهرملا مزعولا كأنما فقد في الغرفة فلقيهم فسألهم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل رأيتم بعيري؟ لا. فانصرف مهموما مهموما وما هي إلا هنيهة حتى: أيها الأعرابي هل بعيرك أعور؟ هل بعيرك أمثل؟ هل بعيرك أسمع؟ والله ما رأينا بعيرا. لا بد أن نأخذكم إلى القاضي. والله ما رأينا إلا بهذا، فتعال معنا. دخل القاضي وعرف القضية فقال القاضي: كيف عرفتم أنه أعور؟ رأيت جانبا من العشق مأخونا وجانبا آخر متروكا فعرفت أنه أعور. وكيف عرفتم أنه أبتر؟ لو كان له ذيل بعضه على الرمال، لكني رأيت بعضه أكواما وعلمت أنه مقطوع الذيل. وكيف عرفتم أنه أسود؟ هذه سهلة جدا. وجدت عنق أخفافه في الناحية اليسرى وأشد عنقا منها في الناحية اليمنى، فعلمت أنه مائل على جنب.
يا رجل ليسوا بأصحاب بعيرك، انسلفوا إلى حال سبيلك. وخرجت إعرابي من مجلس القاضي يجر أزيال الخيبة ويلقم على رأسه ويقول: يا ويلي يا ويلي ساعة ويلي ساعة ويلي. فما قضيتكم أنتم؟ قضيتنا مشكلة ومظلمة. أبونا رحمه الله تعالى سماني: هذا عبد الله وهذا أخي عبد الله. ولما كان يموت قال عبد الله لا يرث، عبد الله يرث، عبد الله لا يرث. تعجب القاضي من أمرهم وقال: أنتم ضيوفي في هذه الليلة، فصلونا الصبح ثم نجتمع في دار القضاء مرة أخرى. شكرا. دخل الغرفة فقال أحدهم: انتبهوا فكأن عينا تتجسس علينا. مرحبا، هذا ماء وهذا خبز وهذا سلطة. شكرا جزيلا. أنا جائع جدا. لذيذ جدا. بسم الله. انتظروا انتظروا ولا تأكلوا، هذا لحم كلاب. والتي أخذت هذا الخبز امرأة حاملة في الشهر التاسع. والقاضي الذي سيحكم بيننا ليس ابن حلال. الآن الآذان، آذان صلاة الفجر. قال لهم القاضي: أنتم ضيوفي في هذه الليلة، فصلون الصبح ثم نجتمع إن شاء الله في دار القضاء. الآن الآذان، آذان صلاة الفجر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لماذا قلتم إنه لحم كلاب؟ إن اللحم الذي نأكل يبدأ بالعصر ثم اللحم ثم الشهر، فلما رأيته من العشق ثم الشهر ثم اللحم عرفت أنه لحم كلاب.
أيها الطباخ نعم حاضر يا سيدي. ماذا صنعت؟ قلت لي بعد المغرب عندنا زيف من البادية والقديم تتأخر فما رأيت غير الكلب فذبحت. وكيف عرفت قصة خالصة الخبز والشهر التاسع؟ والتي قبضت هذا الخبز امرأة حاملة في الشهر التاسع. وكيف عرفت أني لست ابن حلال؟ أيها القاضي، إن ضيوف عند قاضي المسلم يتحاكمون ويتقاضون إليه في قضية يرسل إليهم عينا تراقبهم ويتجسد علينا، لا يكون هذا ابن حلال أبدا. دخل القاضي على أمه فأقرت ثم خرج من عندها وسأل: من قال أنه لحم كلاب؟ أنا. أنت تلد. ومن قال أن أربقة الخبز قبضتها امرأة في شهر التاسع؟ أنت تلد. ومن قال إن لي كذا؟ أنت لا تلد، لأنه لا يعرف ابن الحرام إلا ابن الحرام مثله. ذهب الإسلام ليسأل أمهما عن أخيهما. يا أمنا، ما هي حقيقة أخينا؟ لقد كان أخوها خارجا من المسجد مرة فوجده أمام عتبة الباب فأتى به فتبنيناه فمنذ ذلك الوقت فهو أخوهما. قالت الأم: